الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. كان كلامنا في القسم الثاني من أقسام المعايش التي شخصها الإمام سلام الله عليه، وهو التجارات أو التجارة. التجارة قلنا لها جهتان، جهة محللة وجهة محرمة. أما الجهة المحللة فنتساءل أي تجارة هي محللة؟ فالجواب توجد لدينا ضابطتان للتجارة المحللة. الضابطة الأولى هي كل أمر أو كل شيء مأمور به مما به قوام العباد، يعني حياة العباد والمجتمع متقومة بذلك الشيء. طبعا سواء كان شنو؟ سواء كان أكلا أو شربا أو لبسا أو أي شيء تتوقف عليه حياة المجتمع، فإن التجارة في ذلك الشيء هي حلال محلل ولا إشكال فيها. هاي الضابطة الأولى. الضابطة الثانية كل شيء فيه صلاح، لكن ليس كله صلاح، وإنما فيه صلاح من وجه من الوجوه. يعني هذا الشيء الذي نريد أن نتاجر به ليس هو صلاح محض، ليس هو صلاحا محضا، وإنما هو شنو؟ فيه جهة من جهات الصلاح للمجتمع، وإن كان فيه جهة من جهات الفساد. يعني هذا الشيء اللي نشتري يمكن أن يستفاد منه للمجتمع، كما في كثير من الأمور ضربنا لها أمثلة كالتلفاز مثلا. التلفاز فيه جهة صلاح لكن أيضا فيه جهة فساد، فهذا تجوز التجارة به أو لا تجوز التجارة به؟ نعم، التجارة به محللة، ولكن طبعا لغرض الشيء المحلل، مو لغرض الشيء المحرم. هذا بالنسبة للتجارة المحللة. أما بالنسبة للتجارة المحرمة فما هو الضابط في كون التجارة محرمة؟ توجد لدينا عدة ضوابط. الضابط الأول أن يكون الشيء فيه فساد محض، أن يكون الشيء فيه فساد محض ولا مصلحة فيه، ولا مصلحة فيه للمجتمع، أو فيه مصلحة، فيه مصلحة ولكنها شنو؟ ولكنها نادرة وغير معتد بها. فإما أن يكون الشيء هو فيه فساد محض، وإما شنو؟ فيه مصلحة ولكن هذه المصلحة نادرة لا يعتد بها. مثال شنو؟ كبيع الميتة مثلا، كبيع الميتة والخنزير والخمر وإلى آخره، فإن هذه الأمور مما فيها فساد محض. هذه الضابطة الأولى. الضابطة الثانية كل شيء فيه وجه من وجوه الفساد، أي أن ذلك الشيء ليس فسادا محضا. عليكم السلام ورحمة الله. وإنما فيه جهة فساد
للمجتمع وفيه جهة صلاح، فهذا الشيء يجوز بيعه وشراؤه أو لا يجوز؟ الجواب لا يجوز بيعه وشراؤه في تلك الجهة المحرمة التي فيها الفساد. مثال شنو؟ ضربنا المثال قلنا كالعنب، فإن العنب فيه جهة محللة وهي شنو؟ الأكل، أن نصنع منه عصيرا مثلا أو نأكله أو خلا، وفيه جهة محرمة فساد، كما لو صنع منه شنو؟ الخمر، ففيه جهة فساد وفيه عليكم السلام وفيه جهة صلاح. فإذا بيع العنب في جهة الفساد، يعني ليصنع منه خمر، فهذا البيع شنو؟ بيع حرام. فالتجارة لكل شيء فيه وجه من وجوه الفساد محرمة، ولكن بشرط أن يقصد منه حرام. هذه هي الضابطة الأولى. والضابطة الثانية، سؤال: ما هي النسبة بين الضابطة الأولى وبين الضابطة الثانية؟ الجواب: ذكر للعام بعد الخاص. يعني الضابطة الأولى بيع وشراء ما يكون فسادا محضا، أما الضابطة الثانية بيع وشراء ما فيه جهة من جهات الفساد، سواء كان فيه صلاح أو لم يكن فيه صلاح. إن كان فيه صلاح فيختلف عن الضابطة الأولى. إذا كان الجهة الثانية ليس فيها صلاح يعني يكون شاملا للأول. فهنا شو نريد نقول على الأقل فيه جهة فساد، سواء كان هو فسادا محضا أو فيه جهة فساد وجهة صلاح. فالضابطة الثانية شاملة للضابطة الأولى، لأن ما فيه فساد محظور فقطعا فيه جهة من جهات الفساد على الأقل كقدر متيقن. هذه الضابطة الأولى والثانية. الضابطة الثالثة: كل ملهو به، أي صنع خصيصا شنو؟ للهو واللعب، مثل كآلات القمار مثلا. كآلات القمار فإنها صنعت خصيصا شنو؟ للهو واللعب، فهذا التجارة به محرمة. هاي الضابطة الثالثة. الضابطة الرابعة: كل أمر منهي عنه لا لذاته وإنما لأمر عارض، كان هو الشيء طبعا في ذاته ليس محرما، لكن يترتب عليه شيء محرم، كبيع الصليب، كالصليب مثلا، لأنه يكون وسيلة علما لعبادة غير الله. أو مثال آخر: بيع السلاح لأعداء الدين، فإن بيع السلاح بنفسه منهي عنه، ليس منهيا عنه، لكنه قد يكون منهيا عنه بسبب عنوان ثانوي، بسبب أمر عارض، كما لو كان البيع لأعداء الدين فإنه تقوية للكفر وإضعاف علم، أو بيع كتب الضلال، فإن الكتاب بما هو ليس منهيا عنه، لكن كتب الضلال تؤدي إلى شنو؟ إلى إضعاف الدين، لذلك ينهى عنها لتلك الجهة. وهكذا كثير من الأمور التي هي بذاتها غير محرمة وغير منهي عنها،
ولكن بما يترتب عليها تكون شنو؟ محرمة. فهنا إذا كم ضابط عندنا لحد الآن؟ 4 ضوابط للتجارة المحرمة. أولا كل شيء يكون فيه الفساد محضا. ثانيا كل شيء تكون فيه جهة من جهات الفساد. ثالثا كل مبيع ملهو به، الصناعة خصيصا لله. رابعا شنو؟ كل أمر نهي عنه لا لذاته وإنما لأمر يترتب عليه. هذه 4 ضوابط، 4 ضوابط للتجارة المحرمة. هنا يورد إشكال من جهتين، بأن هذه الضابطة للتجارة المحللة والمحرمة غير جامعة. هذا إشكال، أن هذه الضابطة غير جامعة، لأن بعض الموارد لم يبين حكمها، هل هي محللة أو محرمة. نضرب مثال في موردين. المورد الأول الشيء الذي ليس فيه صلاح وليس فيه فساد للمجتمع، لا فيه صلاح ولا فساد. يضربون بمثال كبيع الحشرات، بعض الحشرات كبيع الذباب مثلا. بيع الذباب ليس فيه مصلحة ولا فيه مفسدة للمجتمع. نعم في بعض الموارد النادرة، نعم، لكن بشكل عام ليس فيه مصلحة وليس فيه مفسدة. فكل شيء ليس فيه مصلحة ولا مفسدة أصلا أين ندخله؟ في الضابط المحللة أو في المحرم؟ لا تنطبق عليه لا الضابط المحللة. ليش ما تنطبق عليه الضابط المحللة؟ لأنه كل شيء مأمور به مما به قوام العباد. هذا فيه قوام العباد؟ ليس فيه قوام العباد. كل شيء فيه صلاح، هذا فيه صلاح؟ ليس فيه صلاح. إذن لا تنطبق عليه ضابطة الحلال. زين نجي إلى ضابطة الحرام، هل تنطبق على هذا الشيء؟ أن يكون الشيء فيه فساد محض، تنطبق أو لا تنطبق؟ لا تنطبق، إن ليس فيه فساد. زين فيه وجه من وجوه الفساد، الضابطة الثانية أيضا لا تنطبق. زين ملهو به أيضا لا تنطبق. منهي عنه لا لذاته وإنما لأمر عارض أيضا لا تنطبق عليه. فما هو حكمه حينئذ؟ فهذا الإمام لم يبين حكمه، وهذا إشكال على الضابطة. الجواب نجيب عن هذا الإشكال بأن هكذا أمور ليس فيها صلاح ولا فساد لا يتعلق غرض العقلاء ببيعها أو شرائها. أصلا عقلاء لا يقدمون على هكذا معاملة، لأن راح تصير معاملة سفهية، أمر لا مصلحة فيه ولا مفسدة، فكيف يقدم عليه العقلاء؟ أصلا لا يقدم عليه عقلاء. فلذلك هل توجد حاجة لبيانه أو لا توجد حاجة؟ لا توجد حاجة لبيان حكمه. لماذا؟ لأن العقلاء لا يقدمون على بيعه أو شرائه، فلا حاجة لبيان حكمه. هذا الإشكال الأول. الإشكال الثاني الأمر الذي فيه جهتان، جهة صلاح وجهة فساد. مثل العنب. العنب فيه جهة صلاح للأكل وفيه جهة فساد أن يصنع منه خام. الأمر الذي فيه جهتان،
جهة صلاح وجهة فساد، ما هو حكمه؟ هنا يقع التعارض بين ضابطتين. هذا الذي فيه جهتان إن قسناه إلى هذه الضابطة الثانية المحللة ماذا نحكم؟ نحكم بحليته. ليش؟ لأن الضابطة شو تقول؟ كل شيء فيه صلاح من وجه من الوجوه، وهذا فيه صلاح من وجه فيكون حلالا، وكذلك يكون مشمولا للضابطة الثانية المحرمة، كل شيء فيه وجه من وجوه الفساد وهذا فيه وجه من وجوه، فيقع التعارض بين الضابطة المحللة والضابطة المحرمة. فالأمر الذي فيه جهتان، جهة صلاح وجهة فساد، من جهة الصلاح يكون مشمولا للضابطة المحللة، ومن جهة الفساد يكون مشمولا للضابطة المحرمة. فماذا نفعل؟ هل يجوز بيعه أو لا يجوز بيعه؟ فيقع التعارض بين الضابطتين. هذا الإشكال الثاني. واضح هذا الإشكال إن شاء الله؟ لأن الجواب نقول هكذا شيء ننظر فيه إلى غلبة إحدى الجهتين، يعني مقياسنا وملاكنا ايش راح يصير؟ هو الغلبة. إن غلبت فيه جهة الصلاح على جهة الفساد، يعني أكثر شيء فيه صلاح والأقل شو راح يصير؟ فساد، فيدخل فيها ضابطة، فيدخل في ضابطة التجارة المحللة. أما إذا غلبت فيه جهة الفساد على جهة الحلال فراح يدخل فيها ضابطة، راح يدخل في الضابطة محرمة. زين إن تساويتا، إذا ساوت جهة الفساد وجهة الصلاح فماذا نفعل حينئذ؟ تساوي بين جهة الصلاح وجهة الفساد، لا يمكن أن ندخله في الجهة المحللة ولا يمكن أن ندخله في الجهة المحرمة. ماذا نفعل؟ يقول حينئذ يكون تابعا لقصد البائع والمشتري. إن نوى وقصد جهة الحلال شنو صارت؟ اشترى العنب للأكل. وإن قصد جهة الحرام حرم. فالمسألة تابعة لمن؟ لقصد المشتري أو البائع. هاي فيها حالة تابعة للقصد في حالة تساوي. أما لو كانت لا مو في حالة التساوي، المفسدة أكثر، فهذا حرام ولا يتبع إلى قصد البائع والمشتري. أما إذا كانت المصلحة أكثر فهو حلال ولا يتبع قصد المشتري. نعم إن تساويتا، فإن قصد المحللة كانت المعاملة حلال، وإن قصد جهة الفساد فالمعاملة فيها محرمة. إذن هذا الإشكال أيضا غير وارد على الضابطة. هذا تمام الكلام بالنسبة للتجارة المحللة والتجارة المحرمة. نطبق هذا المقدار. طبعا الجهة المحللة قرأناها في الدرس السابق. وأما وجوه الحرام، يعني وجوه الحرام من التجارة، من البيع والشراء، قلنا هذا القيد يدل على أن المراد من التجارة هو خصوص البيع والشراء لا مطلق المعاوضة. فالضابطة الأولى: فكل أمر يكون فيه الفساد. شنو يعني يكون فيه الفساد؟ أي يكون الفساد محضا، أي يكون الفساد محضا، أو تكون في جهة الصلاح ولكنها شنو؟ نادرة وغير معتد بها عرفا. زين، سؤال: كيف نعرف أن هذا الشيء فيه جهة فساد أو لا، أنه فساد محض؟ كيف نعرف ذلك؟ من جملة الطرق التي نعرف
بها أن هذا الشيء فساد محض هو النهي الشرعي، لأن الشارع لا ينهى عن شيء إلا إذا كان شنو فيه فساد أو مفسدة قوية. لذلك الشيخ يقول فكل أمر يكون فيه الفساد ما سكت بينها مما هو منهي عنه. هاي مما من بيانية، أي أن النهي الشرعي يكشف عن شنو؟ يكشف عن جهة الفساد. طبعا الشيخ لا يريد أن يقول أن جهة الفساد لا تعرف إلا عن طريق النهي الشرعي، لا، النهي الشرعي إحدى الطرق لمعرفة فساد الشيء. زين، مما هو منهي عنه من جهة، هاي من جهة جار ومجرور متعلق بمنهي عنه، يعني من أي جهة منهي عنه؟ منهي عنه من جهة أكله كما في الميتة ولحم الخنزير، وشربه كالخمر، أو كسبه كالغناء، فإن كسب الغناء شنو؟ محرم. طبعا هناك نسخة ثانية مو كسبه وإنما شنو؟ لبسه. لبسه مثل ايش؟ مثل الحرير الخالص منهي عن لبسه، فأيضا لا يجوز الاكتساب به، سيكون فسادا محضا. أو نكاحه أو ملكه أو إمساكه. إمساكه يعني يقصد جميع التصرفات فيه أو الاحتفاظ به كالصليب والصنم وغيره. أو هبته أو عاريته. هاي الهبة والعارية لم تذكر أصلا وإنما ذكرت استطرادا، لأن كلامنا عنها نحن عن البيع والشراء. هاي الضابطة الأولى. الضابطة الثانية أو بلي اشتراه لأجل الهبة. لا، احنا هاي الأمور كلها منهي عنه متعلقة بالنهي. ما اشتراه للبسه أو أكله يشتري لأجل الهبة وللغير. لا، احنا مو ننظر إلى جهة الشراء، ننظر إلى جهة النهي. هذا الأمر نهى عنه الشارع من أي جهة؟ نهى الشارع عن لبسه أو أكله أو شربه أو نكاحه أو امتلاكه أو امساكه. ما نهى عن هبته، لا، نهى عن استعماله مثلا، قد يكون ذلك. زين، هذه الضابطة الأولى. الضابطة الثانية أو شيء. هاي شيء مجرورة معطوفة على شنو؟ معطوفة على أمر. كل أمر وكل شيء. هاي الضابطة الثانية. وكل شيء يكون فيه وجه من وجوه الفساد، يعني ليس هو فسادا محضا وإنما فيه جهة من جهات الفساد. زين، هاي قلنا الضابطة الثانية. بالنسبة للضابطة الأولى ايش راح يصير؟ أعم من الضابطة الأولى، لأن إذا حرمنا الشيء الذي فيه جهة من جهات الفساد ف100% أننا نحرم الشيء الذي كله فساد. لذلك الأمثلة اللي راح يذكرها مختلطة، قد تكون للضابطة الأولى وقد تكون إما للضابطة الثانية. نظير البيع بالربا، إما يكون الربا كله فساد أو فيه جهة من جهات الفساد. أو بيع الميتة أو الدم أو لحم الخنزير أو لحوم السباع من صنوف سباع الوحش أو الطير. سباع يعني آكلات اللحوم. أو جلودها. جلود من؟ جلود السباع، طبعا من سواء كانت من سباع الوحش أو من سباع الطير. زين، بلي؟ الدم يعني طبعا المقصود فيه انه هذا الدم مثلا كان ذبيحه هيك شيء، ومو حتى دم الانسان. طبعا في وقتنا الحاضر يستفاد منه، هذا بحث اخر سنبحثه، ان الدم قد يستفاد منه، ينقل من انسان الى انسان اخر. في ذلك الزمن لم يكن للدم فائده الا الاكل او الشرب، وهو محرم في ذلك. طبعا في قوله أو جلودها،
هنا بعض المعلقين استشكلوا على العبارة، قالوا الالتزام بحرمة بيع الجلود مطلقا مشكل، وخصوصا إذا كانت مذكات. جلود السباع إذا كانت مذكات يجوز الاستفادة منها أو لا يجوز؟ يجوز الاستفادة، فيجوز بيعها وشراؤها. يعني لو واحد ذبح ذئبا زكاه تزكية شرعية، فهذا سيكون نجسا أو لا يكون نجسا؟ لا يكون نجسا. جلده يستفاد منه أو لا يستفاد؟ يستفاد منه. غاية الأمر لا يصلى به، يعني ما تقدر تصلي بجلده وإن كان مذكى. فالنهي عنه غير واضح، مشكل. يجوز بيع الجلود وإن كانت للسباع إذا كانت مذكات. نعم، قد نحمل العبارة على بيع الجلود مع عدم إخبار المشتري، يعني تبيع له جلد الذئب ولو كان مذكى لكن لا تخبره بذلك، فهنا قد يقع محذور. يا محذور من جهة أنه يصلي فيه، يقولون كبيع الدهن المتنجس، لا بد من إعلام المشتري، تقول له هذا دهن متنجس حتى لا يستعمله في الأكل والشرب. تقول له هذا نجس، مثلا يستعمله في الاستصباح ولا يستعمله في الأكل والشرب. فقد يكون المراد حرمة الجلود مع عدم الإعلام، إعلام المشتري. أو الخمر أو أي شيء من وجوه النجس، فهذا كله حرام محرم. طبعا حرام محرم بين المقصود منه، لأن ذلك كله منهي عن أكله وشربه ولبسه وملكه وإمساكه والتقلب فيه. التقلب فيه يعني جميع التصرفات، فجميع تقلبه بشتى أنحائه، يعني التصرف بشتى أنحائه في ذلك حرام محرم. هاي الضابطة الثانية. الضابطة الثالثة: وكذلك كل مبيع ملهو به. شنو يعني ملهو به؟ أي صنع خصيصا لله، مو أنه لم يصنع لله. بعض الأمور لم تصنع لله لكن الإنسان مرات يستعملها لله، هاي لا تكون حرام. لا، الأشياء التي صنعت خصيصا لله، مثال آلات القمار. هاي الضابطة الثالثة. الضابطة الرابعة: وكل منهي عنه لكن لا لذاته، يعني لم ينهى عنه لذاته وإنما لجهة عرضية. شلون لجهة عرضية؟ قال مما، هاي مما من بيانية، يريد يبين لك المنهي عنه، مما يتقرب به لغير الله، يعني من الأمور التي يتقرب بها لغير الله كالصليب والصنم، لأنه ليس منهيا عنه بذاته وإنما لما يعرض عليه من عبادة غير الله تعالى. أو هي عطف على ما يتقرب به. أو يقوى به الكفر. شنو مثاله؟ يقوى به الكفر كبيع السلاح للعدو، بيع السلاح للأعداء هذا يقوى به الكفر. فبيع السلاح بذاته ليس محرما ولكن لأمر عرضي، وهو أنه يتقوى به العدو. زين. أو يقوى به الكفر والشرك في جميع وجوه المعاصي. أو هذا هم عطف على يتقرب به. أو باب يوهن به الحق. مثل ايش يوهن به الحق؟ مثل كتب الضلال، فإن كتب الضلال يوهن بها الحق ويضعف بها الحق، فهو حرام محرم بيعه وشراؤه. هاي فهو نقدر نرجحها على كل الضوابط ونقدر نخليها شنو؟ للضابط الرابعة فقط. فهو حرام محرم بيعه وشراؤه وإمساكه وملكه وهبته وعاريته وجميع التقلب فيه، إلا، طبعا هذا بعد واضح، إلا في حال تدعو الضرورة فيه إلى
ذلك، لأنه عند الضرورات تباح المحظورات. هذا تمام الكلام عن التجارة. وأما تفسير لا كل هذه الضوابط حتى الميتة إذا كانت لضرورة. وأما تفسير الإجارات، هذا القسم الثالث من الأقسام التي ذكرها الإمام. هنا طبعا شوية صار تقديم وتأخير، لأن الإمام في بداية الرواية شنو قال الولاية ثم التجارة ثم الصناعات ثم الإجارة. أما بالتفاصيل قدم التجارة على الصناعات، وهذا لا يضر، يعني مجرد ترتيب. أما تفسير الإجارات وهو جمع إجارة، فالإجارة أيضا فيها جهة محللة وفيها جهة محرمة. أما جهة الحلال في الإجارة فأيضا لها ضابطتان، جهة الحلال في الإجارة. أما الضابطة الأولى أن يؤجر الإنسان نفسه، مثل إنسان بناء أو خياط أو يصنع شيء من الأمور، يؤجر نفسه في سبيل تلك الأمور لعمل من الأعمال المحللة. هذا جائز أو ليس بجائز؟ جائز ولا إشكال فيه. يؤجر نفسه لبناء، لخياطة، لغسل ملابس، لأي شيء من الأشياء. أو هذا كله بعدنا بالضابطة الأولى، أو يؤجر ما يملكه لمنفعة من المنافع المحللة، مثل أن يؤجر داره للسكن مثلا، أو يؤجر سيارته لأمر للسفر مثلا، أو لنقل بضاعة من البضاعات، فيؤجر ما يملكه، فهذا أيضا إجارة حلال. أو هذا بعدنا بالضابطة الأولى، أو من له الولاية عليه من جهة النسب كالأب والجد بالنسبة للابن والحفيد، فإن الأب له ولاية على ابنه، والجد له ولاية على شنو؟ على حفيده. فمن حق الأب أن يؤجر ابنه لغرض محلل. أأجر ابني أن يبني جدارا، وأجر ابني أن ينقل حاجة، وهكذا. فإذا الضابطة الأولى أن يؤجر الإنسان نفسه أو ما يملكه أو من له الولاية عليه من أقربائه كالولد والحفيد. فهذه الإجارة حلال أو حرام؟ حلال، لكن بشرط أن تكون في جهة محللة، فمو يؤجر نفسه في جهة محرمة. هاي الضابطة الأولى. الضابطة الثانية للإجارة المحللة أن يعمل بنفسه أو بولده أو بمملوكه، أن يقوم بعمل معتد به عرفا. مثلا أنت في بيتك تريد تبني لك جدار، فإذا واحد وقال لك راح ابني الجدار وقام ببنائه، فيستحق الأجرة أو لا يستحق الأجرة؟ نعم يستحق الأجرة، وعمله حلال وأجرته حلال. أو لا، أمر ابنه أن يبني الجدار فنفس الحالة، أو أمر مملوكه أن يبني الجدار فيستحق الأجرة. هذه الضابطة الثانية. سؤال: ما هو الفرق بين الضابطة الأولى والضابطة الثانية؟ قد واحد يقول هو نفس الشيء، أن يؤجر نفسه لبناء الجدار هاي الضابطة الأولى، وأن يبني الجدار هاي الضابطة الثانية، نفس الشيء. شنو الفرق بيناتهم؟ لذلك قال البعض إن الضابطة الثانية توضيح للضابطة الأولى وليس شيئا جديدا. أن يبني الجدار يعني أجر نفسه لبناء الجدار. ولكن قال البعض لا يوجد فرق بين الضابطتين. ما هو الفرق؟ والفرق هو
أننا في الضابطة الأولى يحصل عقد للإجارة، نتفق أنا وأنت على الإجارة ونعين أجرة مسماة. أقول لك ابني لهذا الجدار وأعطيك 10,000 دينار مثلا، فإذا عملت ذلك الجدار فماذا تستحق؟ تستحق الأجر المسمى. أما في الضابطة الثانية فماذا قلنا؟ ما قلنا آجر نفسه لبناء الجدار، وإنما قلنا عمل الجدار رأسا هو نفذ دون أن يحصل بينهما عقد للإجارة. ولذلك في الضابطة الثانية ماذا يستحق؟ أحسنت، يستحق أجرة المثل ولا يستحق شنو؟ الأجرة المسمى. فالضابطة الأولى ناظرة إلى إجراء عقد الإجارة وتعيين الأجرة، والضابطة الثانية ناظرة إلى العمل دون إجراء عقد الإجارة، لأنه عمل معتد به عقلائيا وهو لم يتبرع به. نعم يتوقف على المأذونية. يعني شلون؟ يقول لك سيدنا راح ابني لك هذا الجدار، قلت لي ابني، بعد أن بنيت الجدار لك أستحق أجرة، لكن أي أجرة؟ نحن لا أجرينا صيغة الإجارة ولا حددنا القيمة، فأستحق أجرة مثل. هذا ضابطة الإجارة المحللة. نقرأ هذا. طبعا إذا ما حصل الإذن قد يكون عملا تبرعيا لا يستحق عليه شيء. وأما تفسير الإجارات فهناك ضابطتان، طبعا هناك جهة حلال وهناك جهة حرام. أما جهة الحلال ففيها ضابطتان. الضابطة الأولى فإجارة الإنسان نفسه، أن يأجر نفسه لبناء جدار أو نقل شيء، أو ما يملك. يعني شنو ما يملك؟ أن يؤجر ما يملك، أو يلي أمره. شنو يعني يلي أمره؟ يعني أن يؤجر من له الولاية عليه، عنده ولاية على هذا كابنه وحفيده، لكن يلي أمره وعنده ولاية عليه من يجهه. فسرها قال من قرابته. نعم، من ايش راح يصير؟ متعلقة بيلي أمره. قول تفسيرية، يعني يلي أمره ولكن هو ولي أمره من يجهه، مو لأنه مثلا إمام له أو كذا سلطان أو إلى آخره، لا، من جهة أنه من جهة القرابة، والولاية من جهة القرابة بمن منحصرة؟ بالابن والحفيد. زين. أو دابته. هنا العلماء أو الشراح يقولون هنا لف ونشر غير مرتب. من قرابته المن ترجع؟ اليلي أمره. أو دابته هاي المن ترجع؟ الما يملك. هو ايش قال؟ قال أو ما يملك أو يلي أمره. من قرابته هاي ترجع اليلي أمره. أو دابته أو ثوبه المن ترجع؟ إلى ما يملك. فهذا لف ونشر مشوش غير مرتب. فيما هذا شوف هنا شرط أنه تؤجر نفسك أو ما تملك أو ما تلي أمره في أمر محلل لو في أمر محرم. لا، في أمر محلل بوجه الحلال. يعني شنو؟ في جهة للحلال مو جهة للحرام من جهات الإيجارات. زين. أن يؤجر نفسه. هاي هنا رجع إلى أصل العبارة. شو رجع إلى أصل العبارة؟ يعني خبر الإجارة الإنسان نفسه. إجارة الإنسان نفسه كيف تكون؟ بأي طريقة؟ إيش قال؟ قال أن يؤجر نفسه أو داره أو أرضه أو شيئا يملكه. فهاي العبارة أن يؤجر نفسه المصدر المؤول هنا خبر علمه. خبر علمه
فإجارة الإنسان نفسه، إجارة الإنسان نفسه كيف تكون؟ أن يؤجر نفسه أو داره أو أرضه. طبعا هاي فيها شنو؟ عناية، لأن شوف أكو صاير تكرار وعدم دقة في ترتيب الألفاظ. لذلك هاي من جملة الإشكالات التي أوردت على الرواية أنها شنو؟ غير مرتبة. شو من جهة الحرام منها من جهة الحلال هنا مباح. زين المصدر المؤول شلون يصير؟ شنو محله من الإعراب؟ هذا أولا. ثانيا إجارة الإنسان نفسه وين خبرها؟ إجارة الإنسان نفسه وين خبرها؟ ماكو خبر، هو هذا خبرها. أن يؤجر نفسه أو داره أو أرضه أو شيئا يملكه. طبعا هاي أو شيئا يملكه ذكر للعام بعد الخاص، لأن داره أو أرضه داخل في ضمن أو شيئا يملكه، لأن داره شيء يملكه وأرضه شيء يملكه، فذكر للعام بعد الخاص ذكر داره وأرضه أو كل شيء يملكه، طبعا بشرط فيما ينتفع به من وجوه المنافع. هذا الضابط الأول. الضابط الثاني أو العمل بنفسه. قال هنا ما قال أن يؤجر نفسه، قال العمل بنفسه. يعني شنو؟ يعني حصل عقد الإجارة أو لم يحصل؟ لم يحصل عقد الإجارة، ولذلك يستحق أجرة المثل. أو العمل بنفسه وولده ومملوكه وأجيره. زين، هذا الضابط الثاني. من غير، هذا قيد للضابطة الأولى وقيد للضابطة الثانية، ألا تكون الإجارة للوالي أو وكيل الوالي الظالم، لأنها لو كانت للوالي الجائر والظالم ستكون شنو؟ محرمة. محرمة من يا جهة؟ لأن فيه فساد كما ذكرناه في الدرس السابق. الولاية للوالي الجائر فيها انجراس الحق وفيها كذا وكذا إلى آخر ما ذكرناه في الدرس السابق. لذلك هي من غير أن يكون وكيلا للوالي، يا واليها والوالي العادل قيده الوالي الجائر، أو واليا للوالي الجائر، فتكون الإجارة حينئذ محرمة، لأنها شنو؟ نصرة لذلك الجائر. الآن رجعنا إلى أصل العبارة. فلا بأس. فلا بأس يعني شنو؟ الإجارة بهذا القيد، يعني الإجارة التي لا تكون للوالي الجائر شو راح تصير؟ لا بأس بها. فلا بأس أن يكون أجيرا يؤجر نفسه أو ولده أو قرابته أو ملكه أو وكيله في إجارته. شنو يعني وكيله في إجارته؟ شنو يعني وكيله في إجارته؟ يعني أنا أجي أقول لك سيدنا أنا أوكلك في أن تؤجرني لأي شيء، فأنت تؤجرني لبناء جدار، فأنا وكيلك في إجارته. يعني أقول لك أجرني، أنت وكيلي في أن تؤجرني لأي عمل، فمن حقك أن تؤجرني المال لبناء جدار أو لغسل ثوب أو غيرها من الأمور. لذلك قال أو وكيله في إجارته. زين. بعدين علل المطلب، يقول لأنهم وكلاء الأجير من عنده ليس هم بولاة الوالي. هاي العبارة طبعا عبارة مشوشة وقع فيها كلام وتعليقات كثيرة، لكن خلاصة ما فيها أن المقصود من هذه العبارة أن هؤلاء الذين أجرهم الإنسان للعمل حتى لو كان لغيره، هؤلاء لا يصدق عليهم أنهم وكلاء المن للوالي الظالم. يعني يشبهونه بالمقاول في زماننا. المقاول يأخذ عقد من الدولة لبناء مدرسة مثلا،
فيأتي بمجموعة من العمال لبناء هذه المدرسة. هؤلاء العمال لا يعتبرون وكلاء للجهة الرسمية في الدولة، يعتبرون وكلاء لهذا المقاول الذي آجرهم، فلذلك يعتبرون وكلاء له وعملهم حلال ولا إشكال فيه. شوف نقرأ العبارة: لأنهم وكلاء الأجير. يا أجير اللي هو المقاول، وكلاء له. شنو يعني وكلاء له؟ يعني يقومون بالعمل نيابة عنه. هو أخذ العقد من الدولة أن يبني المدرسة، لكنه بناها هو أو جعل عمال يبنونها. هؤلاء العمال وكلاء عن المقاول في بناء المدرسة. المقاول نسميه أجير، والعمال نسميهم وكلاء الأجير. وكلاء الأجير من عنده. من عنده يعني شنو؟ من عنده يعني من قبل الأجير، يعني من قبل المقاول. يعني هو اللي أجره، هو المقاول من قبله. من عنده يعني من قبله. ليس هم بولاية الوالي، أصلا هم ما يشتغلون عند الوالي، وإنما عندما يشتغلون عند هذا المقاول. الآن يريد يضرب لك مثال إلى أصل الضابطة. يقول لك: نظير الحمال الذي يحمل شيئا معلوما بشيء معلوم. المثال لمن؟ مثال للضابطة الأولى. يعني شنو؟ يأجر نفسه لحمل شيء بأجرة معلومة. يعني هناك عقد للإجارة وتعيين للأجرة، فيجعل ذلك الشيء. طبعا الصحيح مو فيجعل، فيحمل ذلك الشيء الذي يجوز له حمله. هذا القيد يريد يخرج من الذي يجوز له حمله، يريد يخرج بعض الأمور التي لا يجوز حملها كالخمر والميتة وغيرها من الأمور. فيحمل ذلك الشيء الذي يجوز له حمله، يحمله بنفسه. طبعا من قال فيحمل ذلك الشيء؟ هنا يقول يعني ما فرق بين أن تتم الإجارة ويتفقان على قيمة أو لا. هو يأتي يقول لك راح أحمل هذا الشيء. أنت عندك بعض الكراتين من الكتب قال لك راح أحملها، قلت له احملها. فإما هو يحملها أو ابنه أو مملوكه أو وكيله في إجارته يحملها. يستحق الأجرة أو لا يستحق؟ يستحق الأجرة، لكن يا أجرة هنا أجرة المثل وليس الأجرة المسمات، لأنه حمل الأمور رأسا دون أن يجرى صيغة الإجارة أو الأجرة. فيجوز له الذي يجوز له حمله، يحمله بنفسه أو بملكه. شلون يعني يحمله بملكه؟ يعني السيارة عنده سيارة يحمل بها هذا الشيء، أو دابته، أو يؤجر نفسه في عمل يعمل ذلك العمل كبناء جدار بنفسه، يعني هو اللي يعمل العمل، أو بمملوكه. يعني شنو؟ أنا قلت لك راح أبني لك هذا الجدار، قلت ابني، أقول لمملوكي ابني، أو قرابته كابنه أو حفيده، أو بأجير من قبله. شنو يعني أجير من قبله؟ أنا اتفقت وياك أن أبني لك الجدار، فما بنيته بنفسي، وإنما رحت أجرت لي عامل لبناء الجدار، كما في عمل المقاول. أنا أبني لك البيت، لكن مو أنا أبني، أروح أأجر غيري. فهذه وجوه من وجوه الإجارات حلال لمن كان من الناس ملكا أو سوقة. طبعا السوقة بضم السين وسكون الواو، المقصود بها شنو؟ الرعية، كل ما هو دون الملك. أو كافرا أو مؤمنا فحلال إجارته وحلال كسبه من هذه الوجوه. أما وجوه الحرام، طبعا هاي نقرأها لأن ما بيها شيء دقيق. أما وجوه الحرام في الإجارة، من وجوه الإجارة هاي الضابطة المحرمة، نظير أن يؤاجر نفسه أو يؤجر نفسه على حمل ما يحرم أكله. مثل ايش يحرم أكله؟ مثل الميتة، يأجر نفسه يحمل الميتة، أو شربه، يحمل نفسه
أو يؤجر نفسه لحمل الخمر، أو يؤاجر نفسه في صنعة ذلك الشيء المحرم، كان يؤجر نفسه في صناعة الخمر والعياذ بالله، أو صناعة الصنم، أو حفظه، يؤجر نفسه في حفظ الخمر والعياذ بالله، أو يؤاجر نفسه في هدم المساجد ضرارا، يعني يؤجر نفسه ليهدم المسجد، فهدم المسجد شنو؟ حرام، فلا يجوز أن يؤجر نفسه في ذلك. طبعا قيته قال ضرارا، يعني شنو ضرارا؟ يعني قد يكون أن يؤجر نفسه في هدم جزء من المسجد لتجديد المسجد أو لإنشاء ملحق بالمسجد، هذا لا إشكال فيه. أو قتل النفس بغير حق، أو قتل النفس بغير حق، يأجر نفسه للقتل، لزرع العبوات الناسفة، أو تفخيخ السيارات، أو اغتيال الناس، هذا كله أجرة محرمة. ولكن قيتها قال بغير حق. ليش قال بغير حق؟ لأنه الذي يؤجر نفسه للقتل بالحق، هذه الأجرة بها محللة. مثل ايش؟ كما لو وجب القصاص على أحد، حكم الشارع بقتله، حكم الحاكم الشرعي بأن فلان يجب قتله، راح نقتله، نقيم عليه القصاص، فأجر واحد ليقوم بقتله وذبحه أو ضربه بالسيف، هاي الأجرة حلال ولا حرام؟ أجرة حلال لا إشكال فيها. أو عمل التصاوير، طبعا هاي عمل الواردة في المكاسب عمل، لكن الصحيح شنو؟ حمل. بعض الشراح قال هاي العمل غلط، حمل. ليش حمل؟ بقرينة ما يأتي بعده، الأمثلة اللي راح يذكرها، خلينا نقرأها. أو حمل التصاوير، يا تصاوير، تصاوير ذوات الأرواح لأنها محرمة، والأصنام لأنها محرمة، والمزامير، المزامير يعني شنو؟ جمع مزمار وهو محرم، والبرابط، برابط شنو؟ جمع بربط وهو آلة من آلات الغناء، والخمر، يعني شنو يأجر نفسه؟ في حمل الخمر، والخنازير، هاي قرينة على أن المراد شنو؟ حمل مو عمل، لأن الخنزير لا يعمل. أكو واحد يقدر يصنع له خنزير؟ ما يقدر يعمل خنزير. فلذلك بقرينة الخنازير والميتة والدم نقول حمل هذه الأمور، أن يأجر نفسه في حمل الخنازير والميتة والدم، أو شيء من وجوه الفساد الذي كان محرما عليه من غير جهة الإجارة فيه، يعني هذا شيء محرم قبل أن يؤجر نفسه فيه، فإن الميتة محرم حملها من غير الإجارة، فالإجارة تكون حرام. الخمر محرم من غير الإجارة، فالإجارة عليه حرام، وهكذا. بعدين شنو قال؟ قال وكل أمر منهي عنه من جهة من الجهات، حتى لو مو كان كله فساد مطلق، حتى لو كان في جهة من الجهات، إذا قصد به الجهة المحرمة فمحرم على الإنسان إجارة نفسه فيه. فيه هاي من ترجع، يعني في ذلك الشيء المحرم، أو له. شنو يعني له؟ يعني أن يؤجر نفسه في مقدمة ذلك الشيء المحرم، يعني أما أن يؤجر نفسه في نفس الشيء، وإما أن يؤجر نفسه علما لمقدمة الشيء، أو شيء منه، من المحرم، يعني جزء من ذلك الشيء المحرم، يأجر نفسه في حمل جزء من أجزائه أو قسم من أقسامه، أو شيء منه أو له. شنو يعني أو له؟ يعني أن يؤجر نفسه في مقدمة من مقدمات ذلك الحرام. فإذا كلمة فيه ترجع إلى نفس الشيء المحرم، له ترجع إلى مقدماته، إما أن يأجر نفسه لكل شيء أو لجزئه، أو لمقدمة الشيء أو لبعض المقدمة.
فكل ذلك حرام. إلا أكو مورد مستثنى، إلا إذا كانت هناك منفعة للمستأجر، كمن يؤجر شخصا لحمل الميتة من الزقاق التي تؤثر على سكنة ذلك الزقاق بسبب الرائحة أو بسبب تمنع المرور، فيؤجر نفسا لحمل الميتة. حمل الميتة حرام، لكن إذا كانت فيه منفعة فايش راح يصير؟ راح يصير حلال. لذلك يقول إلا لمنفعة من استأجره، مو من استأجرته، لا، من استأجره، كالذي يستأجر له الأجير ليحمل الميتة ينحيها عن أذاه أو أذى غيره من سكنة الشارع مثلا وما أشبه ذلك، إلى أن قال. الشيخ هنا قطع الرواية لأن أكو موارد ماكو حاجة إلى ذكرها، إلى أن قال وكل، راح يعطيك الضابط العامة، وكل من آجر نفسه أو ما يملك أو يلي أمره من قرابته من كافر أو مؤمن أو ملك أو سوقة على ما فسرناه من التفاصيل مما يجوز الإجارة فيه، إذا كانت الضابطة المحللة موجودة فحلال محلل فعله وكسبه. أما إذا كانت الضابطة المحللة ما موجودة فحرام محرم فعله وكسبه. وأما تفسير الصناعات فسيأتي. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بدنا نخلص الرواية اليوم ما لحق. شغلت يعني؟ قصر ينزل صوتكم فين بس إذا؟